هل تساءلت يوماً عن سبب نجاح الناجحين أمثال بيل غيتس أو ستيف جوبز؟ وهل كان سبب نجاحهم هو جدهم وإصرارهم أم كان مجرد صدفة؟ يدحض كتاب استثنائيون الخرافة التي تقول أن سر النجاح هو الإصرار والاجتهاد، ويقول إن هنالك عاملين ساعدا الناجحين ليوصلوا إلى النجاح، هما الفرصة والموروث، حيث تؤثر البيئة المحيطة والمتوارثة من الأهل والأصدقاء على فرص النجاح، بالإضافة لوجود فرص يسميها البعض الحظ. إليك أهم المفاهيم التي احتواها كتاب استثنائيون، دحض خرافة النجاح ناتج فقط عن الجد والاجتهاد. عندما ترى مبرمجاً قادراً على حل المشكلات التقنية، أو ممثلاً يجيد تقمص الشخصيات ببراعة، أو لاعب كرة سلة شهير، قد تعتقد أن سبب النجاح هو جهد واجتهاد في العمل، بينما في الحقيقة هنالك أسباب خفية وراء نجاحهم. فهنالك عوامل موروثة تزيد من فرص نجاحك، فمثلاً البرمجة تتطلب تفكيراً منطقياً، والفنون تتطلب شخصاً خيالياً، ولاعب كرة السلة يتطلب طولاً معيناً، ولكن بالطبع لن تزداد نجاحاً كلما ازددت طولاً. قوة الممارسة. الصفات المكتسبة تزيد من فرص نجاحك، والممارسة المستمرة تجعلك متمكناً فيما تقوم به، وستزيد من فرص نجاحك فيما تعمل. فهل تعتقد أن بيل غيتس لم يحترف البرمجة قبل تأسيسه لشركة مايكروسوفت؟ إن معظم الناجحين بالإضافة لصفاتهم المكتسبة التي أهلتهم لأن يصبحوا ناجحين، تجدهم قد استغرقوا آلاف الساعات ليصلوا إلى ما وصلوا إليه من نجاح. فلتصبح ناجحاً في مجال ما، عليك أن تستغرق على الأقل 10,000 ساعة في التدريب والممارسة. فلو تخصص يومياً ساعتين، ستحتاج ل14 سنة لتصبح خبيراً وناجحاً في مجالك المحدد. والكثير من الناس لا يفعلون ذلك نسبة لانشغالهم الدائم، أو أنهم يبدأون ثم بعد فترة يتوقفون عن المواصلة في التعلم والممارسة بسبب طول المدة أو عدم وجود الحافز. فلتنجح في مجال، عليك أن تبدأ الآن وأنت في سن صغير، وأن تخصص الكثير من الوقت من الفراغ المتوفر لديك قبل الدخول في معترك الحياة والأولاد والعمل الشاق، فحينها تكون قد قطعت شوطاً طويلاً وقللت المدة. هل يهم الشهر الذي ولدت فيه؟ تجد الطفل الذي تم إلحاقه بالمدرسة وهو بعمر 5 يلجأ إلى عدم حل الواجبات المدرسية نظراً لصغر سنه وعدم قدرته على النطق والكتابة بشكل سليم، فينتج عن ذلك اعتقاد راسخ بأن لديه فشل وهو طالب فاشل فلا يكمل دراسته الجامعية. بينما تجد الطفل الذي تم إلحاقه بالمدرسة وهو بعمر 7 في جامعة هارفارد مثلاً، حيث تم إلحاقه بالمدرسة وهو في عمر يؤهله لأن ينطق ويكتب بشكل سليم، فلا يواجه مشاكل دراسية ينتج عنها عواقب وخيمة كالطفل الذي تم إلحاقه وهو في سن 5. المقصود مما تم ذكره بأن الشهر الذي ولدت فيه قد يؤثر على فرص نجاحك، فالأطفال الذين تم إلحاقهم بالمدرسة بسن 7 لهم فرص أعلى لأن ينجحوا دراسياً من الأطفال الذين تم إلحاقهم وهم بالرابعة والخامسة. الذكاء الاجتماعي. عامل الذكاء الاجتماعي من العوامل التي تساعد على وصولك للنجاح وتحقيق الأهداف، حيث تجد أن معظم الناجحين يمتلكون هذه الصفة الفريدة التي أهلتهم لأن يصبحوا على قدر عال من النجاح. ولكن ما هو الذكاء الاجتماعي؟ هو القدرة على بناء علاقات اجتماعية ناجحة عبر التواصل الفعال مع الآخرين، والقدرة على فهم طباعهم وإقناعهم بما يتناسب مع أهدافك ومتطلباتك الشخصية. وجدت عالمة الاجتماع أنيت لاريو بأن أبناء الأثرياء يتفوقون على نظرائهم من أبناء الطبقة الفقيرة والمتوسطة بقدرتهم على استغلال المواقف لصالحهم، حيث يعلم الأثرياء أبنائهم مهارات التعامل مع الآخرين كالإقناع والتواصل الفعال وغيرها من مهارات الذكاء الاجتماعي، ولذلك تجد أبناء الأثرياء أكثر قرباً لأهدافهم من بقية الأطفال. الزمن مهم أيضاً. ماذا لو ولد بيل غيتس قبل 150 سنة بدلاً من 60 سنة؟ هل سيحقق ما حققه من نجاح في حين لم تظهر التقنية سوى مؤخراً؟ وماذا عن ستيف جوبز، مارك زوكربيرغ،
من المهم أن ندرك أيضاً بأن جميع الناجحين قد ولدوا في زمن كانت مهيئة به الظروف لأن ينجحوا. فعندما ولد مارك مؤسس الفيسبوك استطاع أن يؤسس شركة فيسبوك وهو بعمر 20 في وقت بدأت فيه التقنية بالظهور والازدهار. لكن لو ولد مارك قبل 100 سنة مثلاً فهو بلا شك لن يعرف أحداً به ولا بالفيسبوك. وأيضاً ستيف جوبز عندما أسس شركة آبل في أواخر التسعينات كانت الظروف مهيئة لديه لأن يؤسس شركته، فلقد كان العالم متوجهاً آنذاك إلى توجه جديد وهو الأجهزة الذكية. هذا ينطبق أيضاً على بقية الناجحين، فتجدهم ولدوا في الوقت المناسب والمكان المناسب. كذلك فلو ولدوا مثلا ستيف جوبز وبيل غيتس في أحد دول إفريقيا الفقيرة لما شاهدنا من النجاح الذين حققوه وسطروه أي شيء. إذن علمنا أن عوامل النجاح الخفية يمكنها تحقيق نجاحات أكبر. قد يتساءل البعض عن ما هي فائدة ذكر قصص الناجحين والعوامل التي ساعدت على نجاحهم. الإجابة بلا شك يتم ذكر هذه العوامل من أجل تعزيز فرص نجاح الأفراد في مجتمعنا. فبعد معرفتنا بأن عوامل النجاح زيادة الذكاء الاجتماعي، فتجد معظم الأثرياء يزرعون في أبنائهم هذه الصفة. يمكننا أن ننشئ برامج للأطفال في سن مبكرة تعلمهم مهارات الذكاء الاجتماعي لكي تزيد من فرص تحقيقهم للنجاح. وبمعرفتنا لهذه العوامل يمكننا تعزيز فرص النجاح لدى أفراد المجتمع عبر توفير البيئة المناسبة لاحتضانهم. فلا يوجد هناك شخص عظيم واحد بسبب تكريسه لجل وقته في العمل والاجتهاد، بل هناك شخص عظيم لأنه وجد الظروف الملائمة لنجاحه، وما الاجتهاد سوى عنصر فقط من هذه العناصر وعدة عناصر أخرى. نتمنى لكم دوام النجاح. ابقوا دائما متابعين لقناتنا